الله. شوفوا هاي الطيرة، هاي من النوادر، طيرة من حمام الفالون تفريخ الهيرمن بفردام 2013، طيرة مصلحة تصليح طيب ومحققات بناتها نتائج حلوة. هاي الطيرة البيدي ابوها يصير حفيد السيلفر شادو الزاز المشهور عند الهيرمن عند الفالوين، وتصير البيدي هاي الطيرة حفيدة السيلفر شادو 2 وحفيدة السيلفر جيرل. ام هاي الحمامة 423 بنت البلو 200 94 الطير المشهور، وحفيدة 242 و990. طبعا اخوات امهات هذا الحمام بالعراق معروفات، الفالونات اللي صارن فيما بعد عند حامد حطاب وعند اخونا انور خيري وعند مهند القريشي، كله من هذا الحمام الفالون. حمام الفالون حمام تسطيح. الطيرة طيرة ترجف، صلوات على محمد وآل محمد، بالخير علي ياخذها. طيرة مصلحة تصليح، ورهامها صار عند اخونا اركان الكوفي.